الجزائر تعيش أكبر شمس العاشية في تاريخ كرة القدم. يا الخوت، السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الفيديو. فمن بعد ما انتظرت الجامعة الجزائرية لكرة القدم لمدة سنة أو أكثر باش الطاس تحكم في الملف ديال القميص ديال نهضة بركان بالخريطة المغربية، ومن بعد ما خسرات الفريق الجزائري المقابلة ضد نهضة بركان ب6-0، جوج ديال المقابلات اللي امتنعوا على انهم يلعبوا المقابلة بحكم ان نهضة بركان دايرة الخريطة ديال المغرب في القميص ديالها. الطاس خرجات وصدمات الجزائر. دابا سالتو من الطاس، سيروا للسوطاس ولا شوفوا شي طنجره ولا شي كوكوت حتى هي دعيو فيها نهضة بركان. نهضة بركان سيدي فازت شحال هادي، ودابا كتربح الدبلوماسية المغربية والسياسة المغربية وكره القدم المغربيه، وكتخسر الجزائر اللي بقات عام وهي كتسرح في الشعب ديالها وفي المواطنين ديالها وتتقول باللي راه غتربح هذه المقابلة. كتسناو تعاود الماتش ديال بركان، ما تعاودش. كيتسناو يتعاود الماتش ديال الكاميرون، عمرو ما يتعاود. غتبقاو ديما تسرحوا الشعب ديالكم والجماهير ديالكم، ما عمركم غتوصلوا لشي نتيجة، لان القانون واضح. الفيفا قالت لكم ما كندخلوش الامور السياسية في هذا الشيء، يعني الجزائر هي اللي دخلت الامور السياسية وبقات على النتيجة، اكدت على النتيجة ديال بركان انها فازت، وقالت لك الكاف هي اللي ملي كتعتمد واحد القميص فما يمكنش نحكموا عليه من بعد. فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ ومشاو بعض الجزائريين في بلاطوهات وقراو هذاك التقرير او داك الحكم بالمقلوب وبالطريقه اللي بغاو. عاوتاني بغاو يسرحوا ثاني الشعب ديالهم، بغاو يسرحوهم. علم الله هاد الناس هادو داك الدماغ عندهم شنو فيه. تحياتي لكل من شاف هذا الفيديو دار شي like، partager، explore باش يوصل اكبر عدد ديال المغاربة وديال اللي مازال كيتسنى المقابلة تعاود. السلام عليكم.